السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدا نمد لكم les détails تاع l'appartement، حبيت نقول لكم اللي عنده فيلا ولا appartement يبعثنا في الفايبر ولا في الواتساب ومرحبا بكم، وما تبخلوناش ب abonner في la chaîne و un pouce de j'aime باش يلحقكم ديما جديد. كما راكم تشوفوا، الفيلا هذه فيها 228 mètres carrés، جاية في عيسى تيدير، كيما المترو، ماشي بعيدة بزاف على l'agence تاع les bus والمترو. جاية في un quartier calme وفيها une grande cour، les papiers تاعها acte livret foncier. عندك كي نطلعو الفوقا نصيبو deux chambres و le sanitaire. والحاجة المليحه اللي في هاد la villa، فيها deux magasins من تحت، معناتها تسكن وتخدم. Pour plus d'informations عيطونا numéro téléphone ومرحبا بكم.